ربي صح شوا جيت retard. اه يا كريم، الله يرحمك ويوسع عليك. الله يرحمك ويوسع عليك، الله يرحمك ويوسع عليك. اه يا الدنيا يا الدنيا. مسكين كريم، شو سبحان الله، تقول انت عادة حيه. سبحان الله. مازال بلاصته ما نتساتش على بالك. واه مسكين واه. ما تقول انت راه معانا. كان غير يضحك مسكين. كان غير يضحك مسكين، وكان و malgré مسكين كان مهموم وبلا سكنه وقلت الشيء، بصح والله ما يتلاقاكش مكرف. غير يضحك. 20 درو يقسمها معاك. واه مسكين. مسكين واش الله غالب، هذا هو الزاولي ديالكم من هاك. هذا هو كان يبغي الفن مسكين ويخدم من قلبه مسكين. كان الفنان تاع شوف الفنان تاع البلاد كي داير. الله يرحمه، عاش مات ما كسب ما خلى والو. يا الحاج موا يا واش تكاين؟ ونزيدك حاجة في بالك. ايه مسكين. ايه كما اليوم وغدوه يموت. ايه مسكين كاع تلمسان في البلاد، تلمسان. إيه؟ كاع بقى غير يدور ويسلم على الغش. سبحان الله سبحان الله، تقول انت كان يودع ولا تقول انت كان عارفها. كاع اصحابه كاع دار عليهم بالواحد وبقاهم بخير، والابتسامة ما كانش كاع توخر من وجهها مسكين والو. اه يا كريم يا مسكين. على بالك الحاج بليس حياته complet شتا كان متمني؟ يقول لي سكنه برك لوليداته. الله غير سكنه مسكين. كان يرقد مسكين، كان يرقد، كان يدير البز من يرقدوا في قنت هما كلش. النو كما طيح من السطح طيح عليه. خطره واحد الخطرة قال لي راقد منا والثلج منا مكركر قدامه في ذيك البيت، ثلج تحسب راه راقد برا. ايوا هذا الله يرحم باك، هذا مسكين كيش ما يمرضش يا بصح معليش الحمد لله. كاع كي الدولة سترت هذوك البزاوز، الحمد لله يا ربي، الحمد لله معليش الحمد لله يا ربي. الحمد هو ان شاء الله راه ساكن في الجنة، الله يرحمه مسكين. هذوك الوليدات بعد ربي يقيدهم والله يخلف على اللي عطاهم السكنة، وكان سبب باش سكنوا لهذوك الوليدات. معليش راهم مستورين، راهم مستورين، راهم دافيين. بصح نطلبوا من هذا الحباب الله يشوفوا فينا، هذو ماني الخير يتفكروا ولاده بالشيء اللي كاين. والله مسكين ما خلى لهم لا كانت عندها واحد الشهرية وقطعوها له، ما كانش ناضوا واحدين يهضروا من بعد اليوم غدوه اليوم غدوه ديك الشهرية انقطعت. بصح نطلبوا من اصحاب الخير يتفكروا ولاده، ونطلبوا ان شاء الله يا الحاج ما نطلبوا ان شاء الله من الثقافة يتفكر الفنان ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله الفنان راه يموت مهمش، راه يموت مهمش مساكين. يديروا له une paie يا واه كاين واه واش يديروا له une paie مسكين. هذا ضحككم، هذا دار لكم البسمة لولادكم وكاع ضحكتوا وكاع ياه. تفكروا شوية، ولادها مساكين ما عندهمش والو مساكين والله ما يسعاوا ما يسعاواش اصاحبي. الله ينعل الشيطان. كريم اه يا كريم الله يرحمك اخويا، تفكرنا في هذا النهار تاع اليوم ديسمبر. الله يرحمك.